كده نص الحله بعد ما شقيناها. الحمد لله الشفه بتاعت الحله سليمه اهي. قطعناها قطعه 99% القطعه سليمه مفيش فيها اي حاجه. الازميل انضف كده، انضف بقى البلاستيك الهايش دوت. لما اجي احط سيليكون عظم يمسك ويبقى كويس مع الجزء الثاني في الحله. اي حاجه كده رايش كده اشيل. العلامه اللي احنا علمناها في الحله في الاول خالص هتساعدنا في تركيب النصين على بعض. بص كمان مكان الموتور اللي بيركب فيه الموتور سليم اهو.